بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين. إنذار لكل متبرجة ولكل محجبة حجابا كاذبا تغطي شعرها بطرحة وتنزل لابسة بنطال ضيق وبضيهات وهدوم ملونة، وتضع ميك اب والزينة والعطر، وتقول أنا محجبة. هذا ليس بحجاب، أنت كاذبة تكذبين على رب العالمين سبحانه وتعالى قبل أن تكذبي على نفسك. سأقول لحضراتكم أدلة كثيرة من السنة على أن صلاة أن هذه المرأة التي تفعل ذلك، سواء كانت متبرجة أو محجبة حجاب كاذب، الحجاب الصحيح عباية واسعة فضفاضة، إسدال أو عباية واسعة فضفاضة لا تصف ولا تشف ما تحتها، غير كده ما يبقاش اسمه حجاب، فهقول لحضراتكم الأدلة القاطعة على أن المرأة التي تفعل ذلك ملعونة وصلاتها غير مقبولة وسيضيع عملها كله، وهي على شفير جهنم والعياذ بالله. الدليل الأول الحديث في مسند الإمام أحمد، حديث صحيح: سيكون في آخر الزمان رجال يركبون على المياسر، دي في رواية، وفي رواية أخرى يركبون على السروج كأشباه الرجال، ينزلون على أبواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات على رؤوسهن كأسنمة البخت، العنوهن فإنهن ملعونات. تعالوا بقى نحلل هذا الحديث ونشوف معنى الحديث. أولا، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإذا صلحت صلح العمل كله، وإذا فسدت فسد العمل كله. يعني لازم الصلاة تبقى صحيحة ومقبولة عشان العمل يبقى صحيح ومقبول. طب لو الصلاة فاسدة يبقى العمل كله سيضيع. طب ازاي بقى؟ ايه الدليل على ان المرأة المتبرجة صلاتها ما تتقبلش؟ اقول لكم ادلة كثيرة جدا من السنة. اولا، الحديث اللي معانا ده، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: سيكون في اخر الزمان، يعني دي من علامات الساعة، الكلام ده ما كانش موجود ايام الرسول صلى الله عليه وسلم، رجال يركبون على المياسر او على السروج. العلماء قالوا السروج او المياسر اللي هي الركوب المرفهة الميسرة، العلماء فسروها بانها السيارات الموجوده دلوقتي. يعني معناها ربنا سبحانه وتعالى انعم عليهم بالمال وجحدوا هذه النعمه وردوها بالمعاصي، كاشباه الرجال. يعني ايه كاشباه الرجال؟ يعني معناها هم رجال شكلا، لكن هم في الحقيقه ليسوا برجال. هو في الحقيقه ليس برجل، هو شبه رجل، عنده دياسه، ليس عنده نخوه، ليس عنده رجوله، ليس عنده كرامه، ليس عنده نخوه، وعنده دياسه. والدياسه درجات. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك ايه؟ كاشباه الرجال ينزلون على ابواب المساجد. طب ايه اللي يخلي الرسول صلى الله عليه وسلم يجيب سيره الصلاه هنا؟ مال الصلاه، مال الموضوع ده؟ الرسول صلى الله عليه وسلم بيتكلم على التبرج. ايه اللي يخليه يجيب الصلاه ويجيب إيه؟ عايز يقول لك ان صلاه هذا الرجل يبقى اذا ده تحذير لكل زوج ولكل اب عنده زوجه او عنده بنت متبرجه او محجبه حجاب كاذب. عايز يقول لك ان صلاتك مش مقبوله. ينزلون على ابواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات. يعني ايه كاسيات عاريات؟ طبعا الزوج مقدم على الاب، لان الاب ما بيختارش بنته. ممكن الاب يكون ربى بنته تربيه صالحه، لكن هي عوجت ومهما بينصحها مش بترضعش. ممكن يكون بيوصل الامر وبيضربها لكن بيكلم الزوج ليه؟ لان الزوج هو اللي بيختار. محدش جبرك تتجوز واحده بالشكل ده، وبعدين تقدر تطلقها، لكن الاب هيعمل ايه؟ الاب هيتبرى من بنته؟ هو طبعا الاب مسؤول، وفي اباء يتبرؤون من بناتهم، يعني من بناتهم، لكن الزوج عليه معول اكبر، ان هو اللي بيختار الزوجه، ويستطيع ان هو يقاومها، ولو ما يقدرش يقاومها يطلقها. يعني الزوجه تطلق لو هي لو عوجت وما صلحتش تطلق. ف الا يتركون نساءهم، ينزلون على ابواب المساجد ويتركون نساءهم كاسيات عاريات. يعني لا، معناها ايه؟ معناها لابسه. يعني ايه كاسيات عاريات؟ يعني لابسه ومش لابسه، وده الحجاب الكاذب اللي احنا بنشوفه اليومين دول. تبقى تغطي شعرها وتنزل لابسه هدوم ضيقه ومزركشه وملونه، وحاطه برفيوم وحاطه مكياج، وتقول لك انا محجبه. تكون نساءهم كاسيات عاريات، خلي بالكم: العنوهن فانهن ملعونات. يعني ايه الكلام ده؟
يعني ربنا بيقول لنا العنوا هؤلاء النساء، فهم كده كده ملعونين. ملعونين من قبل من؟ من قبل الملائكة، من قبل الجن المسلم، من قبل الحيوانات، بل ومن قبل الجمادات أيضا. زي ما الجمادات بتسبح ربنا سبحانه وتعالى وتذكر الله سبحانه وتعالى، لها لغة، الخشب والحديد بيسبح ربنا، فتؤمر هذه الجمادات بأنها تلعن هؤلاء النساء. بس مش معنى كده ان انت توقف واحده متبرجه او واحده تقول لها تعالي يا ملعونه، لكن هو لعن عام، لعن عام لكل هؤلاء النساء. اذا الحديث واضح، الحديث واضح. كلمه إن كون الرسول صلى الله عليه وسلم يجيب سيره الصلاه يقول ينزلون على ابواب المساجد وتكون نساءهم كاسيات عاريات، معنى كده ان صلاته غير مقبوله. طب ده اذا كان حال، هذا حال الرجل القائم على هذه المراه، فما بالكم بحال المراه، المراه نفسها التي هي المتبرجه او محجبه حجاب كذب، اذا كان ده حال الراجل القائم عليها. طيب وهل تقبل الصلاه من ملعونه؟ جاوبوني انتوا. يبقى المراه المتبرجه او المراه المحجبه حجاب كذب ملعونه، ملعونه لانها تفتن الرجال وتؤدي الى وقوع الرجال في الزنا فالعياذ بالله. العنهن فانهن ملعونات. طيب ده الدليل الاول. يبقى اذا طبعا انتوا معايا ان المراه لا تقبل صلاه امراه ملعونه. وطبعا الصلاه اذا لم تقبل لن يقبل العمل كله، سيضيع العمل كله، سيضيع العمل كله. طب الدليل الثاني، الدليل الثاني الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أيما امرأة تبخرت فخرجت فمرت على قوم وريحها تعصف فنظروا إليها فهي زانية. خلي بالكم، يعني أي امرأة تحط عطر حتى لو كانت منقبة، حتى لو كانت منقبة، حتى لو كانت منقبة ومرت على وهقول لكم دليل دلوقتي، ومرت على الرجالة وبصوا ونظروا إليها فهي زانية. بس مش معنى كده إن أنت هتوقف واحدة متبرجة أو محجبة حجاب كاذب أو متعطرة وتقول لها تعالي يا زانية، تجلد 80 جلدة. هذا قول عام. طب ليه الرسول صلى الله عليه وسلم قال زانية؟ لأنها تتسبب في وقوع الرجال في الزنا. الرجال نظروا إليها، والرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث النظرة سهم مسموم من سهام إبليس. معناه إيه؟ معناه إن الرجل إذا لما يرشق المرأة بنظرة فيها شهوة، ضربها بسهم، مش ضربها بسهم بس، ضربها بسهم مسموم. طب بالله عليكم لما واحد يضربك بسهم مسموم إيه اللي يحصل لك؟ إذا المرأة تقتل نفسها بمعصية، المرأة المتبرجة بتقتل نفسها لأن النظرة سهم. العلماء قالوا إيه؟ ثم يرتد هذا السهم إلى الرجل فيطعنه في قلبه وفي ذكره فيصاب بضعف الإيمان ويصاب بالبلاهة، لا يستطيع أن يفرق بين الحق والباطل، بين السنة والبدعة، ويصاب بالضعف الجنسي والعياذ بالله. لأن النظرة جزء من الممارسة، النظرة جزء من الممارسة. سيدنا عمر بن الخطاب كان بيوجب المهر كله على الشخص اللي بينفرق، على الشخص إذا انفرد بامرأة واتقفل عليهم باب حتى لو ما دخلش بيها، مع انه المفروض لو ما دخلش بيها يبقى عليه نص المهر بس لو طلقها يعني قبل الدخول. لكن لو طلقها في الفرح، لكن لو دخلوا بيت وانقفل عليهم الباب وجب عليه المهر كله كانه دخل بيها. ليه؟ لانه استمتع بيها بالنظر، استمتع بيها بالنظر. اذا انت بتزني فيك الرجال في الطريق. طيب الدليل بعد كده ان كم واحد بينظر اليك بشهوه، كل ده في ميزان سيئاتك يوم القيامه. هتيجي يوم القيامه معاك جبال وجبال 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 من السيئات. لان الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث ان الله كتب على ابن ادم حظه من الزنا ادرك ذلك لا محاله، وان العين لتزني وزناها النظر، وان اليد لتزني وزناها اللمس، وان النفس لتزني وزناها الهوى، والفرج يصدق كل ذلك او يكذبه. وده اللي بيحصل. يبقى في ناس بتزني فيك بالعين كتير جدا وانت ماشيه، بيبصوا على شعرك، لو انت محجبه حجاب كاذب هيبصوا على البنطلون. طبعا البنطلون لا يجوز شرعا، البنطلون لبسه الرجل، البنطلون يفسر تضاريس المراه القبل والدبر. ولو انت بصيت لامراه لابسه بنطلون هتعرف اذا كانت المراه دي ممتلئه القوام او متوسطه القوام او نحيفه القوام. البنطلون يغري الرجل على النظر الى المراه، فالمراه اللي لابسه بنطلون ضيق مرأة متبرجة حتى لو كانت مغطية شعرها. يبقى اللعن هنا من طريقين، بسببين. أولا
انها بتبرز مفاتنها عن طريق لبس البنطلون. الثاني التشبه بالرجال، والرسول صلى الله عليه وسلم قال في الحديث: لعن الله المترجلات من النساء ولعن الله المخنثين من الرجال. يبقى انت ملعونه بسببين مش بسبب واحد. طيب الدليل بعد كده، طب احنا بنقول ان المراه اللي بتحط برفيوم حتى لو كانت مرقبه والرجاله بصوا لها زانيه. طب بالله عليكم، ما ايهما اشد اسما، البرفيوم ولا المكياج ولبس البنطلون الضيق وتغطي شعرك بطرحه وتلبسي؟ ايهما اشد اسما واشد فتنه للرجال؟ جاوبوني انتوا. يبقى طب اذا كانت اللي بتحط عطر وحتى لو كانت مرقبه وبتمر على الرجاله والرجاله بيبصوا لها، الرسول صلى الله عليه وسلم قال زانيه. امال المراه اللي بتنزل مغطيه شعرها بحجاب ولابسه هدوم ضيقه ولابسه وحاطه مكياج وحاطه بتاع، بيبقى وضعها ايه؟ ما بالكم طبعا ناهيك عن المتبرجه اللي هي بقى كشف شعرها كمان. طيب الدليل بعد كده، ودليل قوي جدا يؤكد لكم ان الصلاه لا تقبل. مرت امراه على الرسول على سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، كانت متبخره متعطره، وكانت ذاهبه الى الصلاه في المسجد، فشم منها ريحا فقال لها: ارجعي، فاني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث: ايما امراه تبخرت ثم خرجت لتصلي الصلاه في المسجد لم تقبل منها الصلاه التي صلتها. وفعلا الست رجعت. خلي بالكم، ودي واحده كانت ايام سيدنا عبد الله بن مسعود، يعني يا اما كانت يعني بعد، يعني كانت موجوده بعد موت الرسول صلى الله عليه وسلم في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني اكيد كانت ملتزمه ومنقبه كل حاجه، لكنها ما خدتش بالها وزودت في العطر اللي كانت حطاه. قال لها: صلاتك مش هتتقبل، ارجعي تاني، ارجعي بيتك. فعلا رجعت. طب ده بالله عليكم بقى، انظروا النساء اليوم اللي بيلبسوا ازاي. يبقى انت بحالك اللي انت بتلبسي ده وتنزلي الشارع بالشكل ده وانت ترجعي تصلي، صلاتك هتتقبل؟ الصلاه لن تقبل، الصلاه لن تقبل. الصلاه لا تقبل من ملعونه، الصلاه لا تقبل من متعطره، الصلاه لا تقبل من متعطره ولا تقبل من ملعونه. يبقى شوف، يبقى حتى لو واحده منقبه حطت عطر، صلاتها غير مقبوله. ما بالكم بقى بحال النساء الان. طب دليل بعد كده، دي المرأة لو صلت وقدماها مكشوفتان في غرفة مغلقة لا يراها أحد لا تقبل صلاتها. يعني إيه؟ يعني المرأة لو صلت في غرفة مغلقة، ليه؟ ستنا أم سلمة سألت الرسول صلى الله عليه وسلم، قالت له: رسول الله، تصلي إحدانا في إزار في درع وليس عندها إزار، هل يصلح ذلك يا رسول الله؟ قال لها: إذا كان سابغا يستر ظهور قدميها. يعني لازم يكون الدرع ده سابغ. يعني سابغ يعني طويل واصل لغايه تحت بيغطي ظهور القدمين، يعني لا يجوز كشف قدمين المراه اثناء الصلاه. طب لو المراه قدمها انكشفت اثناء الصلاه بطلت الصلاه عند كثير من العلماء. طب بالله عليكم، لو المراه صلت وهي قدماها مكشوفتان في غرفه مغلقه لا تقبل الصلاه. عايزه تنزلي انت الشارع متبرجه ولا محجبه حجاب كاذب وبعدين ربنا يقبل صلاتك؟ احنا بنتكلم بالادله، واذا كانت الادله دي غلط جاوبوني انتوا. المرأة لو صلت وقدمها مكشوفتان لازم المرأة تلبس شراب أو جورب وهي بتصلي. عايزة تنزلي تلبسي بنطلون ضيق وحاطة عطر وبعدين صلاتك تتقبل؟ يبقى إذا صلاتك مش هتتقبل. والعمل مبني كله على الصلاة. يبقى أنت هتصلي صبح، هتصلي ظهر، هتصلي عصر، فطرت ركعة وتسجدي، صلاة غير مقبولة. صلاة غير مقبولة. دليل بعد كده اللي بتعمل كده، أنا بكلم بقى المحجب حاجة كاذب، بتتشبه ببني إسرائيل. يعني ايه؟ بني اسرائيل كانوا بياخدوا بالدين اللي هم عايزينه ويسيبوا اللي هم مش عايزينه، بيتعاملوا مع الدين كانه طماطم. ذلك ربنا رد عليهم، ربنا قال لهم ايه؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. هو ربنا سبحانه وتعالى قال لك غطي شعرك والبسي بنطلون يبرز القبل والدبر، يبرز الاليتين بتوعك، يبرز الافخاذ. البنطلون يفرز مفاتن المراه، وهحط لكم تحت الفيديو، اضغطي بس على العنوان او اضغط على العنوان هيطلع لك كل الكلام ده بالادله، وهيطلع لك راي اللجنه الدائمه لبس البنطلون ان هو لا يجوز شرعا لبس البنطلون، لان البنطلون بيبرز تضريس المراه.
واسالوا اي رجل لما ينزل لو المرأة لابسه بنطلون ضيق هيبص لها ولا مش هيبص لها؟ وهيصار ولا مش هيصار؟ يبقى هو ربنا يا بنتي بتؤمني ببعض الكتاب وتكفري ببعض، بتغطي شعرك وتلبسي بنطلون، بتغطي شعرك وتحطي ميك اب، بتغطي شعرك وتحطي برفيوم. هو ربنا قال كده؟ ربنا ما قالش كده. اذا انت تتشبهين ببني اسرائيل، انت تتشبهين باهل الكتاب باليهود، ومن تشابه بقوم فهو منهم. من تشابه بقوم فهم ليس منا، من تشابه بغيرنا فلا تشبهوا باليهود ولا بالنصارى. طب الدليل بعد كده، ده النقاب اختلف فيه العلماء. الائمه الاربعه 2 منهم اوجبوا النقاب، والناس اللي اوجبت النقاب قالوا ان المراه تأسم، وتأسم اسم كبير لو كشفت وجهها بدون عذر. فما بالكم بقى بالتبرج؟ انا بقول النقاب، ما بقولش الحجاب، انا بقول النقاب. وجمهور العلماء الان على وجوب النقاب. فيبقى اذا شو يبقى اذا انت يبقى انت هتضيع صلاتك، هتضيع عملك، هتلقي الله سبحانه وتعالى وانت ملعونه، والصلاه غير مقبوله، وسيضيع العمل كله يوم القيامه. فريت نتقي الله سبحانه وتعالى. بدل اللي عايز لو انت متحجبه يبقى تحجبي حجاب صحيح، والا يبقى ملوش لازمه. الانسان اللي يعمل حاجه صح ما يعملهاش، لكن الانسان ما يكذبش على نفسه، ما تشبهش بني اسرائيل. يعني يبقى تحجبي حجاب صحيح ولا بلاش. فانا هكتب لكم كل الكلام ده في الوصف بتاع الفيديو. لا تنسخوا هذا الكلام وتشوفون نشر هذا العلم في ثواب عظيم، ولا يعلم علما فله اجر عظيم بيوم القيامه. لا انقذ ذلك من جنون مشان تشوش تفعيل الجرس والاشراق في القناه، يرسل لكم كل جديد وتساعدوني على السنه النبويه. اقول قولي هذا استغفر الله لي.